بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ماشيني فيكتوريا الموديل ليدي 6800 اف. فك عجلة الماكينة لصيانة اللي مشان لف الخيط يكون سلس والمفتاح يكون سلس. على طول المفاتيح هاي لازم كل فترة تنفك تتنظف. ليكم كامش مكربش كامش كتير. هذا إذا دل على الشيء اللي هلا اتضح إنه نحن كيف نعرف إنه إيش اللي أصحابها تركوا الماكينة. ما كان عم ينفك معهم المفتاح هذا. أنا بإيدي ما فك. أنا بالعادة المفروض يكون فك سلس. هذا نادر جدا نستخدم نحن البانسا. هدول شادينه كتير وهي عملية خطأ كتير. ليش؟ لأنه معناتها ما عاملين له كانوا صيانة. لازم شوي صغيرة يفك فورا بالمفتاح. فك بالبانسا فورا. هلا بس زيتناه وشحمناه بصير يفتح مظبوط يفك. انتبهوا دائما مثل ما حكيت انا متوقعش. هذا جديد الماكينة ولا مرة مفاكينه. هاي ما في تآكل نهائي. هاي الرنديل القفل على طول. النتوء هذا والنتوء هذا الحدبات هاي بتكون للجهة الخارجية. إذا قلبتوا المفتاح ما بقى تشتغل مع كل ماكينة. شوفوا ما مستخدمينها هن. ليش ما مستخدمينها؟ هذا لو مستخدم بتلاقي الدهان هذا رايح كلياته، بتلاقوها كلياتها نقل. معناتها الماكينة جايبينها مرة واحدة مستخدمينها بس أثناء الهاي. خلص المكوكات اللي عندهم ما عارفين متعاملين معها للعجلة. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا منفك الأقشاط. انتبهوا ايدكم ما تعوروها. ما في تآكل نهائي. معناتها شو إذا دل الشيء دل إنه الماكينة ما مستخدمة. هذا لو الماكينة مستخدمة بتلاقوا في تآكل هون ببين. بتصير مثل النقل كلها. اللون الأسود بروح. هيدا اللي بسم الله الرحمن الرحيم. كانوا عم يلفوا البكرة هي والماكينة مقفولة. هيك في الدولاب الكوشوك ضمن المسنن كله محفر. هذا ايمت نحن بنعرف انه والله مثلا هاي. وهذا بيكون الكوشوك الاسود جوات المسنن. بكون عم تشتغل الماكينة واثنين مع بعض ما عارفين فاكين ولا المفتاح. هيك كانوا عم يلفوا المكوك هن. بصير حركة ثقيلة على الماكينة، ثقيلة على الدولاب. بصير المسنن هذا ياكلوا للدولاب. هي عملية خطأ. الماكينة ما استخدامها قليل جدا. شوفوا هسه الكروم تاع الاكس هسه موجود ما متاكل. شكل هلا العالم جديدة ما بيعرفوا قيمتها لهي الماكينة الا اذا واحد كان خياط قديم بيعرف قيمتها اذا كان حاوية. يعني من الماكينات الممتازة جدا. افضل من 1000 من الوحدة جديدة. يعني بتعادل 1000 وحدة جديدة هي الماكينة. انتبهوا هذا بده شحمة وزيت مو بس انه شحمة. حاولوا ما يجي بسم الله الرحمن الرحيم شحمة على المراية. المراية هاي مراية هيدا شايفينها وضاربينها. ليك شو مساواين. حاطين مفك البراغي من هون بدهم يحاولين يفكوها ما عارفين فاكينها. هيك مضروبة. هي بدها تنعيم هيدا. بتلفوا الاكس بمحرمة بحيث انه ما يجي البراد عليه. هيك بدهم يكبروا معلقة وبدهم يصلحوا. ما بيعرفوا كيف طريقة فكها. فاكرينها انه قرص.
هاي لازم تكون بسوية حتى كاسرين، ومو بس إنه والله هاي مكسور ضفرة. لازم يكون أملس بسوية وحدة كل الحلقة. هذا فونت فورا بيتاكل معكم، ما تخافوا بالبرداخة. هو نتوء لأنه صاير بس نتوء مفك براغي، وقت اللي حاطين مفك البراغي عامل نتوء. والله مشي حاله. شايفين هاي البرادة بتطلع فورا. ولا بترجعوا بتشحموا تاني مرة، أو رجعنا المراية بنرجع بنحكي ما تلوتوها. ليش؟ مشان ما تزحط معكم تقفون. هي لو اجاها شوية زيت شحمة ما مشكلة، بس يفضل ما يكون عليها شحمة وزيت. غسلت المسنن ونظفته إذا في كسر أو في أي شيء. ما في على الزمن مشعر تشعير هون ما بيأثر. هذا ما بيأثر، إنه مصبوب صب هو. هلا أنا فاكه بحط له مباشرة، بحط له بودرة هون. ليش؟ مشان ما يجي بودرة على الزيت هي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. لما نركب الإقشاط انتبهوا الإقشاط ما يفلت من الجهة السفلية وقت اللي بتركبوه. وحلاوته إنه هذا في نابض بيعلى معه، بيركب فورا. شايفين هاي الطقة وقت الفصل، هاي الطقة المضبوطة هيدا. نحط الصوارة. هلا قفل مظبوط، ونركب البرغي بعدين بنجرب. بسم الله الرحمن الرحيم. على طول هذا البرغي ايمتى بركبك بيكونوا شادين المفتاح مظبوط، وكان المفروض انا اغسله لهذا. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا عم تشتغل الماكينة. المفروض هلا إذا فكينا المفتاح نحن ما تشتغل الماكينة، على طول فوس بدال للأسفل مشان تمسكوا المشط، مشان ما تفتن مع الماكينة، ما بيأثر. هلا لأنه نحن ما مركبين الغطا هون، هلا بس ركبنا الغطا والدولاب الكاوشوك دفش المسنة، ما بقى بتدور الماكينة. هلا ممكن تدور، ممكن ما تدور، لأن جديد الماكينة لازم تدور. إن لازم تدور. ليش؟ لأنه الباقة ما متاكلة إسا. شايفين؟ مش هي اسندته شوي صغيرة بإيدي، هلا عم يشتغل لحاله هذا. هلا لو كان دولاب دافشه محل إيدي بصير. إن هيك شغلنا نظامي، ما تخافوا. هي كان معنا صيانة العجلة للماكينة الفيكتوريا 6800 اف ليدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسألكم الدعاء. الصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.